السلام عليكم البنات، تبعوا معايا هذا الفيديو ان شاء الله يعجبكم. غادي نمشيو ان شاء الله la piscine Saint-Pech اللي موجود في الدخلة السعيديه. هنا حبابي كما شفتوا، واخا صورت لكم يعني ما كانش كيتسمع الصوت، الصداع بزاف، الريح كاين مع الطوموبيل كيتسمع داك الريح مع الموسيقى، كان شوية ديال التشاش، سمحوا لي على هذا الصداع هذا. ولكن اللي بغيت نشارك معكم هي الطريق اللي تمشينا فيها. كما كتشوفوا الطريق هذا كلها خضوره، كلها شجر. غادي نلقاو الحدود اللي بين خوتنا الجزائر والمغاربة فين كيتلاقاو ويتسالموا ويهضروا بعضياتهم. غادي يبان لكم، راني صورت لكم الفيديو، يعني تابعوا وغادي يعجبكم، ونتمنى انكم ما تنساونيش بالدعم ديالكم كما تنقولها ونعاودها دائما. نخليكم دابا تشوفوا هذا المنظر هذا اللي حاولت انني ما نتكلمش فيه في المونتاج، انكم تشوفوا المنظر الرائع. هنا كنا وصلنا la piscine، دخلنا، هذا هو la piscine كما كتشوفوا، هادو les chambres. غادي ندخل ندير بكم دوره لداخل في la chambre. هنا دايرين جوج كريسيات فين تقدري تبرونزاي. هنا الدخلة، هادو حوايجنا حطيناهم، دايرين هنا جوج الناموسيات، هنا des couettes. هذا الدوش، وصافي هادشي اللي فيه، وكتخرجي نيشان la piscine. هذا غديوتنا، درنا الطاجين ديال الدجاج بالزبيب، وكذلك البنيات خداو les sandwichs كما شفتوا.